السلام عليكم الحباب، كي راكم خوتي خواتاتي؟ ان شاء الله تكونوا غاية وبصحه جيدة. ارواحي حبيبتي، بثلاث مكونات تقدري تعملي نيسلي في الدار وحدك. حبيبتي هيا نوضي شمري على يدك وريني شطارتك. هيا نوضي حبيبتي نوضي. كيما راكم تشوفوا البنات، هذا النيسلي راه في الفيديو باين تصويرته، كي قالك العنوان راه باين. كيما راكم تشوفوا البنات، هذا النيسلي من نقص على حبيبتي من زيد على حبيبتي، بثلاث مكونات تقدري تعملي نيسلي كراميل بلا ما تشري. حبيبتي راكم عارفين نيسلي كراميل جي غالي، كاين اللي تقدر تشريه وكاين اللي ما تقدر تشريه، تقدري تخدمي في الدار. البنات انا خدمت في رمضان وهاد الايامات غادي نزيد نخدم للحلويات نتاع العيد. كيما راكم تشوفوا البنات، هاد الكاس اللي راني نوري لكم فيه خاوي، هاد الكاس راني عبرت به كاس تاع حليب، كاس تاع سكر، وهنا البنات كاس تاع زبدة ناقص منه واحد المغرف صغيرة معمره نتاع زبدة. هذا مكان. المهم تقدري ديري كمية كبيرة وتقدري تنقصي. البنات انا غادي نوريكم هذه الكمية غادي تخرج لي زوج غرافه صغار نتاع نيسلي كراميل. البنات هنا عندي واحد الكاسرول غادي نقص عليها الغاز ونديرها في النار. البنات هذه الكاسرول انا عندي ثقيلة، تقدري ديري اي كاسرول حبيبتي اللي عندك في الدار تقدري ديريها. البنات هنا السكر غادي نقسمه على زوج خطرات، غادي نحط الكمية الاولى تذوب لي الكمية الاولى، غادي نزيد الكمية الثانية دفعات. البنات الا كانت عندك كمية كبيرة بغيتي تكثري الكمية باش ما تقعديش غير كل خطره توجدي، تكثري الكمية، ديري بالمثيل غرفيه كبيرة ولا ديري اي حاجة. البنات اللي راكي باغية تكثريها ديري، بغيتي ديري غرفيه، بغيتي ديري زوج كيسان ثلاثة، حبيبتي عينك هي ميزانك. المهم البنات هنا راني حطيت الدفعة الثانية وغادي نخلطها ب la fouet. البنات انا درت la fouet باش ما تغبنيش ونقعد نخلط مليح مليح حتى يذوب لي السكر. البنات نصيحة، السكر كي تذوبيه ما تزيديلهش الغاز، نقصي له الغاز وخليه يذوب على خاطره، المهم باش ما يحترقلكش وتجيك النيسلي تاعك مر. هذه عمرك ما تزيدي النار، عمرك ما تزيدي في العسل ولا في الكراميل ولا عمرك ما تزيدي النار باش يذوب السكر. هنا البنات هنا راني غادي نحط الحليب ثاني على دفعتين. هنا البنات حرزي روحك، هنا غادي يغلي ونقصي عليه الغاز. المهم هنا عسي روحك غير بالعقل. هنا المهم هنا غادي نخلط ب la fouet باش ما يغبنيش، من بعديها كي يهجع شوية من هذيك الغليان غادي نزيد الدفعة الثانية نتاع الحليب حتى يذوب العسل نتاعي حتى يولي لي عاقد ويذوب. كيما راكم تشوفوا البنات هنا غادي نخلط ب la fouet مليح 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 كيما راكم تشوفوا. والبنات ما تبخلونيش حباباتي ب like واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم اي جديد. هيا حبيبتي هيا وريني شطارتك وحداكتك يا حبيبتي. كيما راكم تشوفوا البنات هنا غادي ندوب مليح مليح هذاك العسل مع هذاك الحليب كيما راكم تشوفوا. كما قلت لكم تقدري تكثري الكمية. انا هاد الايامات ان شاء الله راكم عارفين الحلويات تاع العيد، وما قلت ما نشريش هاد الخضرة نيسلي، قلت نخدمها في الدار ونزين به الحلويات تاوعي ولا. وهذه هي راكم عارفين البنات الحلويات تاع العيد والجزائريه الله يبارك ما شاء الله. كما راكم تشوفوا البنات هنا بعد ما داب لي هذاك الحسل تاعي وكل شيء، غادي نتاكد مليح مليح بهذاك المغرف نتاع اللوح تاعي، ونعاود نولي نطفي الغاز ونحي الطاوه نتاعي. البنات هنا غادي نحط الزبدة نتاعي كما راكم تشوفوا البنات، غادي نحط الزبدة تاعي والطاوه تاعي كما راكم تشوفوا الحسل تاعي راه سخون. نحط الزبدة مع الحسل تكون سخونة ماشي حتى تبرد ولا لا حبيبتي، هي سخونة وتحطي عليها الزبدة. كما راكم تشوفوا البنات هنا غادي نحكم ال batteur تاعي وغادي نخلط. البنات هنا كي تبغي تخلطي ما تخلطيش مجهد، خلطي غير بالعقل كما راكم تشوفوا البنات. هنا غادي نخلط. صح البنات خلطي مليح مليح، ما تخليليش شوية وشوية قاعد، لا حبيبتي خلطي مليح مليح باش يخرج لك النيسلي كراميل رائع حبيبتي. كما راكم تشوفوا البنات هنا غادي نخلط مليح مليح حتى هذيك الزبدة تاعي تذوب مع العسل وكلشي حتى يولي لي كراميل. كتشوفوا البنات اللون تاعه كيتبدل كما راكم تشوفوا اللون تاعه جا رائع. خلطت مليح البنات هنا انا خلطت مليح، خلطي مليح ما تعيش خلطي مليح مليح كما راكم تشوفوا البنات. هنا راكم تشوفوا البنات راهم brillant، راه اللون تاعه ما شاء الله. هنا البنات انا خدمته في الليل وقلت غدوه ان شاء الله نسحقاه، ما كانش عندي الوقت باش غدوه نخدم نيسلي ونديره يبرد وكل شيء. لا حبيبتي قلت انا نخدمه في الليل، راني à l'aise نخدمه في الليل والغدوه ان شاء الله نلقاه واجد. كما راكم تشوفوا البنات هاد الغرفيه صغار. كما راكم تشوفوا. وهنا سخون راني حطيتها في هاد الغرافه صغار كما راكم تشوفوا البنات، اللون تاعه ما شاء الله. اللي تسحقه يكون هكا سائل تقدر تستعمله، خليه غير شوية يبرد، ولا بغات تبغيه ثقيل ديرة في الثلاجة وتخليه يبرد. المهم هنا تغطيه وتخليه يبرد. المهم الوقت اللي تستعمله تقدر ديرة في la boîte تاع الزجاج ولا كيما البنات. انا قلت هاد الايام ان شاء الله ندير في العيد شوا نكثر الكمية ونديرها في بقاله تاع الزجاج ونستعمل كيما بغيت. كيما راكم تشوفوا البنات، ها هو نيسلي هنا الغدوه الصباح. كيما راكم تشوفوا هنا الغدوه الصباح بعد ما خرجته من الثلاجة، هنا رائع بلا ما نحكي لحبيبتي، راه البيان راه في الصورة. وان شاء الله يعجبكم هذه الوصفة وما تبخلونيش حبيبتي ب like واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم اي جديد. وحبيبتي هنا تبعيني على قناتي على اليوتيوب. bye، تهلاو في رواحكم.